السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في الكور نيميرو 3 ديال لي لوسون 3 دي. دونك في هذا الكور هذا ان شاء الله غادي نتعلموا كيفاش نموديليزيو. غادي نعطيو لا باز ديال الموديليزاسيون، بحيث اننا غادي نوليو قادرين اننا نستعملوا لي زوتي اللي كيستعملوا الاكثريه في التحويل، باش نحولوا شي اوبجي بريميتيف بحال دابا واحد لو كوب، واحد المكعب غادي نردوه موديفيابل، وغادي نقدروا نعطيو عليه لي موديفيكاسيون وانتم غادي تشوفوا ان شاء الله معنا. دونك في هاد الكور هذا غادي نشوفوا اربعه دي زوتي اساسيين اللي هما الكوطو ولوتي بيزوتي ليكستروزيون والاكستروزيون انترن. دونك هادو اربعه ما تنستغناوش عليهم في لا موديليزاسيون، والاكثريه تنخدموهم. دونك انا غادي نوريكم كيفاش تيخدموا هاد لي زوتي هادو. دونك باش غنبداو غادي ناخدو ان كوب، واحد لو كوب عادي. دونك ها هو كوب عادي، وغادي نردوه موديفيابل. الوغ كيفاش نردوه موديفيابل؟ حاجه سهله، غادي نسيليكسيونيوه بعدا هو، ونقدروا نبركو على السي من الكلافي، او نبركو على هاد لاطوش هادي اللي كتشوفوا هنايا، نقدروا نبركو عليها. الوغ انا غنبرك على لاطوش ولا نبرك على السي بحال غادي نبرك عليها. غادي نشوفوا بان الكوب ولا بحال حدا تريونغل، واحد المثلث هنايا ورا. دونك شنو غنديرو حنايا؟ غادي غناخدو لوتي فاس. الوغ شنو هما هاد لوتي هادو بعدا؟ هادو باش نسيليكسيونيو. الوغ نقدروا نسيليكسيونيو لي بوين. كاين لوتي دو سيليكسيون دو بوين، كاين لوتي دو سيليكسيون ديال هاد لي زونغل هادو ديال هاد الاطراف. غادي ناخدو هاد الطرف وهاد الطرف. دونك غادي نقدروا نسيليكسيونيو الاطراف. وهنايا لا فيو دو فاس، دونك لا سيليكسيون دو فاس هي اللي غادي نستعملو في هاد لي زوتي هادو. علاش؟ حيت غادي ما غاديش نطبقوا هادشي على لي زونغل ولا على لي بوين، ما غادي نطبقوهم على لي فاس. دونك غادي ناخدو سيليكسيون دو فاس. دونك قبل ما نبداو غادي نمشيو لسيليكسيون، ماشي سيليكسيون، ستركتور وغادي نمشيو للكوطو. دونك غنمشيو اول اوتي اللي غادي نستعملوه هو كوطو. دونك في لو مود غادي نبدلوه وغادي نديرو بوكل. الوغ غندير لو مود بوكل. الوغ هنايا تيوليو عندنا دو زونغل، تولي عندنا هاد لونغل من هنايا ولونغل من هنا. الوغ حنا غادي نحاولو بحال غادي نقسمو هاد لو كوب هذا. الوغ غادي نشوفو دوك لي زون اللي بغينا نصاوبو بهم. الوغ غنقسم انا هاد لو كوب بحال هكا وبحال هكا، غندير تقسيمه بحال هكا على شكل بحال واحد ليكرون. غنشوف غير واحد الشكل ديال ليكرون. دونك هنايا راني قسمت هذا الطرف هذا. الوغ غنرجع للوتي سيليكسيون، وغادي نكون ديما بارك في اللوتي دو فاس، غادي نبرك. الوغ غادي نوريكم واحد القضيه هاد. الا بغيتو بحال دابا تسيليكسيونيو دو فاس، بحال دابا تسيليكسيونيو هاد لا فاس وهاد لا فاس، الوغ غتبقاو باركين على شيفت، وغتبركو على لا فاس اللي بغيتو، وغتبركو على هاد لا فاس هادي وهاد لا فاس وهاد لا فاس. دونك هادو لي فاس بحال دابا اللي بغيت نسيليكسيوني. بغيت ندير سيليكسيوني شي وحده نحيدهم من لا سيليكسيون، ساهله. غادي نبقى بارك على كونترول وغنحيد، غنبرك وانا ديما بارك على كونترول غادي نبرك. دونك هادي هي باش غادي نسيليكسيوني. دونك اولا باش غادي نسيليكسيوني هاد لي زوتي اللي غادي نخدم بهم، غنبرك كليك دروا من لا سوري ديالي، وغادي نلقى ها هما لي هاد زوتي كاملين. الوغ كاينين بزاف دي زوتي، مي اكثريه غادي نخدمو بيزوتي اكستروزيون انترن. الوغ هادو ثلاثه ديال الموديليزاسيون. دونك باش غنبداو باكستروزيون. الوغ الاكستروزيون شنو هي؟ فاش تنبرك بعدا على الاكستروزيون تيخرج ليا واحد ليكون حدا لا سوري ديالي اللي كتشوفوها، وغادي نبقى بارك على هاد الكاري هذا، وغادي نرجع للور او نمشي لقدام. الوغ هانتوما غادي تشوفوا شنو وقع. الا بقيت بارك على هاد الكاري هذا بلا ما نقرب للديبلاسمون، غادي نبقى بارك على الكاري من البعيد وغادي نكحز. الوغ كتشوفوا بحيث ان هاد الطرف هذا دخل. هذه هي الخاصيه ديال الاكستروزيون. الوغ هنايا عندنا بحال شي اكرون، هانتوما كي تشوفوا معانا لا شي اكرون بحال هنا. دونك هادي واحد لوتي ديال الاكستروزيون. الوغ غادي نرجعو وغادي نبرك كليك دروا وغادي نشوفو بيزوتي. الوغ بيزوتي غادي نجربو شنو غيعطينا. دونك غادي نديرو بحال هكا كما تشوفوا معايا ولا تيبان. الوغ كما تشوفوا معايا هاد الطرف هذا بحال صغار وخرج،
هانتوما شوفوا معايا، هاد الطرف بحال تكمش وخرج، تسد تغلق على راسو وتشد. الوغ كنشوفوا الغوندو بحال خارج بحال هكا. دونك هذا هو لوتي بيزوتي. الوغ كاين واحد لوتي واحد اخر باش رجعت درت كونترول زد. كاين لوتي اكستروزيون انترن. اكستروزيون انترن ما تيطبقها على الداخل. الا كتشوفوا معايا هو طبق داكشي اللي تيطبق الاكستروزيون، مي هادشي للداخل. دونك هانتوما كتشوفوا غادي يجمعها للداخل بحال بيزوتي، حيت بيزوتي كتخرج لبرا و اكستروزيون انترن كتدخل لداخل. دونك هانتوما كيما تشوفوا معايا عاوتاني غادي ندير بحال واحد الشاشه صغيره، واحد الشاشه صغيره بهاد الاكستروزيون هادي. هانتوما شوفوا معايا ها هو الشاشه. الوغ هنايا درت شاشه صغيره غير باش نوريكم. دونك هادشي هما لي زوتي برينسيپو ديال لا موديليزاسيون. الوغ ما خصكمش تنساوهم، تمشيو ستركتور او ديروا. الوغ هاد كليك دروا وهاد اكستروزيون هاد بيزوتي ما تيخدمو حتى تيكون لوبجي موديفيابل. الوغ الا كان هانتوما غتشوفوا معايا غادي نمسح هاد لوبجي وغادي ندير اوبجي عادي كوب، وغادي نبغي ناخد. الوغ بعدا اولا ملي تندير كليك دروا راه ما تيخرج ليا والو. علاش؟ حيت ان اوبجي بريميتيف ماشي لوبجي ايديطابل باش غادي نديرو هادشي. حتى الا مشيت ستركتور كاع ما ماكتيفينش. الوغ باش ندير هادي ضروري نبرك هنايا. الوغ الا بركت هنايا نورمالمون تيخرجوا ما كاين حتى مشكل. دونك هانتوما غادي تشوفوا معايا غادي ندير بحال هكا. هانتوما يقدر يخرج حتى دي زوبجي ما عمركم تعرفوا. هانتوما بحال دابا هذا راه شي اوبجي. هذا هانتوما شوفوا معايا يقدر يخرج لكم اي حاجه. دي باش زوينه لا موديليزاسيون تقدر طيح في شي حاجه اللي انت ما كنتيش عوال عليها وتقدر تصاوب في الحاجه. دونك هادي باش زوينه 3 دي. دونك هادشي اللي كاين. شنو كنت باغي نوريكم اخر؟ الوغ كاين لي ستركتور. بون غادي نصاوبو شي تكستور، غنتكستوري شويه. الوغ هنايا هاد الدرس هذا شويه اللي خصو يتفهم، وغادي ان شاء الله كلشي غادي يكون مفهوم، كلشي يكون سهل. دونك هانتوما طبقت هنايا واحد لا تكستور في هاد لو كوب الدخلاني، طبقات واحد لا تكستور. الوغ غادي نوريكم واحد الحاجه قبل ما نكيتي. بحال دابا بغيتو تابليكيو غنابليكا تكستور على هاد الطرف هذا اللي سيليكسيوناه. الوغ غنسيليكسيونيه وغنديرو لا تكستور بحال هكا. دونك ملي غنشوفو غادي نلقاه ابيض. عاوتاني غنمشي لهاد لا تكستور وغادي نطبق عليها هاد. عاوتاني غادي ناخد اون تكستور حمراء وغادي ناخد هاد الطرف هذا وغادي نابليكيها. القضيه سهله، كتشوفوا بان هادشي هو تابليكا. الوغ هنايا تا غادي نابليكيه في هاد الجهه. الوغ هكا لو تكستوراج وهكا لا موديليزاسيون. القضيه سهله جدا، لا ما واعره شي بزاف. خسر شويه ديال التركيز والاراده. تنوصيكم تكونوا باغيين شي حاجه باش ديروها. الا ما كنتوش باغيين راك عمركم ما توصلوا. دونك هكذا وغادي نديرو بحال هكذا. ها هو. دونك هكا درت واحد الشكل اللي هو بازيك اللي مازال ما خدمناش فيه بزاف. الوغ ان شاء الله في الكور نيميرو 4 غادي نوريكم لي بروبريتي ديال ان اوبجي. ان شاء الله غادي نخدموا عليه مزيان وكل شيء يدوز مزيان. ونتمنى ان هذا الدرس عجبكم. ما تنساوش كاين لو بلوغ hbzpro.blogspot.com وكاين حتى لاشين يوتيوب اللي تقدروا تابوناو ليها. وتنشكركم على هاد المساعده اللي كتعطيوني، والناس اللي كيشوفوا الفيديو كنشكرهم. ونتمنى لكم تكونوا كتفهموا معايا، وان شاء الله نطوروا جميعا هاد لاشين هادي ان شاء الله. اللي بغى واللي عنده شي تساؤل يقدر يصيفطوا لي في ايميل. غادي نحط الايميل ديالي غايبان في ليكرون هنايا. دونك غادي نحط الايميل ديالي اللي بغى يصيفط لي شي بغى شي مساعده او شي حاجه نقدر نتصل به، ما كاين حتى مشكل. دونك شكرا ونقول لكم الى اللقاء، مع السلامه.